السلام عليكم، اهلا وسهلا. كي دايرين اخواتي اخواني؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير ولا خير. اليوم ان شاء الله البنات غندير لكم المقروط. انا يلا غندير المقروط يلا غنوجد انا المقروط. بالنسبه لهذا المقروط كنت وعدت بعض صديقاتي انني ان شاء الله انا غنشارك معهم المقروط. بالنسبه لهذا المقروط البنات ديالي غنحتاجوا فيه 4 ديال الزبده، 6 كيلو ديال السميده ديال كسكسو البنات، و4 ديال الفورص، وعندنا 2 صفر البيض من الاحسن يكونوا صغار، وعندنا واحد 300 غرام ديال اللوز. هذا اللوز البنات خضر ومهرمش، وواحد 100 غرام سنيده اللي كنت باقا حاطه ليه، ها هي عندي هنا 100 غرام ديال سنيده، وكذلك واحد معلقه ديال بات نوازيط البنات. يلا نمشيو البنات على بركه الله بالطريقه. اول حاجه البنات غادي نشدو السميده وغنديرو في واحد الزلافه كبيره، وغنضيفو كذلك 4 ديال الفوس غنغربلوها، ونخلطو العناصر. واحد شويه الملح البنات صافي. نخلط السميده والفوس. غناخدو 2 صفر البيض كنطربوهم بجوج، راني نخلطوهم وغنضيفوهم للخليط. نخلط صفر البيض مع السميده والفوس. دابا غنضيفو الزبده بعد ما ذوبناها. في هذه الحاله البنات بعد ما ضفنا الزبده غادي نحايدو الفوي وغنخدمو يدينا بحال غادي نبسبسو. هي غنبسبسو ياك، ماشي بحال غنبسبسو البنات ضروري ديروا هاد العمليه انكم تبسبسوا السميده باش كتدخل فيها ديك المواد الدهنيه. بعد ما بسبسنا السميده ديالنا مع الزبده، دابا البنات غناخذ الماء زهر. دابا غادي نبدا نضيف الماء زهر باش نجمع الخليط. انا في الاخير غنقول لكم شحال هزت ليا ديال الماء زهر. المهم البنات حاولوا ما تعجنوش السميده، فقط كتجمعوها. تقريبا هزت ليا نص كاس ديال الماء زهر. نشوفوا واش كتجمع لينا. دوك البنات بعد ما جربنا شفنا انها كتجمع لينا. دوك في هذه الحاله صافي ما عرفوش نزيدوا الماء زهر. هانتوما البنات بعد ما كتضيفوا يعني كتعرفوا راسكم بان العجين يعني داك الماء زهر اللي ضفتوا ليها كافي، العجين سميتو الخليط تيولي بيض. دابا البنات غنخليوها ترتاح. دابا كما قلت لكم البنات غادي نخلطوا، غادي نغطيو الخليط ديالنا في الألمنتير باش نوجدوا الحشوه. المهم بالنسبه للحشوه البنات غادي ناخذ واحد الزلافه وغنديروا اللوز اللي هو كما قلت لكم 300 غرام. البنات هرمشوه مسمد، يعني ما تخليوش غليظ باش يتجمع لكم. غنديروا واحد معلقه ديال بات نوازيط، معلقه البنات، وغنديروا 100 غرام ديال سنيده يعني كاس العنبه ما عامرش. المهم البنات غنخلط هاد العناصر. هانتوما البنات بعد ما خلطنا هاد الحشوه هاد الخليط غنضيفوا معلقه ديال الزبده. ما كنتش ذكرت لكم الحشوه ديال فيها معلقه الزبده، دونك البنات الحشوه كندير فيها معلقه ديال الزبده. هنا كما كتشوفوا من بعد ما بسبسنا الخليط غنبداو نضيفوا الماء زهر حتى هو نفس الشيء، يعني نبداو نضيفوا بشويه بشويه حتى تجمع لينا الحشوه. هانتوما البنات كتبداو تضيفوا لها الماء زهر حتى كتبدا تجمع لكم على هذا الشكل هذا. هانتوما شفتوا تقريبا راني ضفت ليها واحد 4 كاس ديال الماء زهر. المهم نتوما راني وريتكم عينيكم ميزانكم هكا اين فوا تجمع لكم صافي هداك تبقاو ديروا الماء زهر حتى تجريوها. هانتوما البنات بعد ما تحت ديال العجين تندير واحد حربول على هذا الشكل هذا. بنات ملي تكونوا تبغيو تحربلوا الخليط الا بان لكم الشف زيدوا الماء زهر، ما كاين حتى مشكل، فقط باش كيعاونكم ان الحربول يعني كيتسرح لكم بسهوله. كنحاولوا نرشوا شويه السميده رقيقه. هانتوما البنات ملي كنحربلوا تنخليو جانبا، يعني في نفس الوقت نرشوا شويه السميده باش تعاوننا على الخدمه. وغادي نفس الشيء غادي نحربل وحده، عاد غادي نبدا نحربل الحشوه. الحشوه حتى هي البنات كنحربلوها. الخطوه البنات بالنسبه للحشوه ديروا العقده ديال التمر، هي نفس الشيء كتجي زوينه. غير انا بغيت ندير لكم حشوه مختلفه. نفس الشيء كما قلت لكم بالنسبه للحشوه حتى هي غادي نحربلها.
هانتوما البنات غناخد الاولى اللي حاجبنا صافي كترشوا السميده رقيقه صافي كديروا واحد شنو نقولوا هنا الحفيره فوالا الحفيره ونقدروا نقولوا بحال واحد الساقيه وغنديروا الحشوه ديالنا استاد بحال الساقيه البنات. غندير الحشوه هنا الوسط وغنجمع العجين صافي كنبداو نجمعو بحال كنسدو على ديك الحشوه بحال كنسوديو باش ما تخرجش لينا الحشوه صافي كنبداو نحاولو. المهم البنات بعد ما كتحاولوا هاد البلاصه اللي سودينا هي اللي كتكون تحت. هانتوما البنات راه شريت هذا ديال المعمول زوينه البنات كيجيب حتى النقشه كيجيبو زوينه. انا نوريكم وحده هانتو شوفوا الشكل ديالها يعني حتى اللي ما عندوش المنقاش كتجي الطريقه زوينه. كنرشوا السميده وكنجيبو هاد وكنضغطو باش كطراس لينا النقشه. هانتوما البنات بعد ما طراسينا العجين ديالنا هاد العجين الزائده كنحيدوها يعني باش كتكون تجينا الخدمه مفينيه. وكنجيبو الموس يعني اللي ما عندوش هاد سميتو ديال الموس مثلا غنقطع يعني البنات هاد العمليه سهله كتجيب لكم المقروط فيني. كنجيبو عندنا ليوا تنقادوه من الجناب باش تجينا شويه عاليه. غنعاود معكم البنات وحده اخرى. دونك كما قلت لكم تا كديروا هاد هنا كنجيبوا الحشوه هذا ناقص كنحطها الوسط صافي كنبدا نجمع كنسوديو الفوق نحاولوا حنا كنحاولوا ميم طون كنجمعوا من الجناب كنرشوا شويه السميده. البلاصه اللي سدينا البنات اللي فيها الحشوه هذه هي اللي كتكون تحت. ضروري البنات يكون عندكم هذا وما غاليش على شي 13 درهم زوين كيفي لينا عوض مثلا نديرو بالمنقاش نقشوا بالمنقاش لان لا بليبار تيكونوا ما يعرفوش ينقشوا. دونك هذا كيسهل لكم العمليه وكيجيكم فين في الخدمه. كما كتشوفوا اخواتي هنا بالنسبه للمقروط بات ليله كامله. دابا غندخلوا الفرن. بالنسبه لهاد المقروط البنات ما كيتقلاش كيطيب في الفرن. الفرن يكون ساخن نشعلوا عليه الفوق والتحت بالنسبه للفرن ديال الضوء. بالنسبه للفرن ديال الغاز نشعلوا عليه التحت حتى يتحمر من التحت من بعد نهبطوا ياخذ اللون الذهبي ديالو ونتلاقاو ان شاء الله. هنا كما كتشوفوا اخواتي المقروط بعد ما طاب لينا وخدا لنا هذا اللون يعني تحمر مباشره كنسقيوه بالعسل. هذا العسل البنات هو عسل ديال خاص بالمعسلات. الا بغيتو ان شاء الله نديرو لكم خليو لي في لي كومونتير كيجي لذيذ البنات. كما كتشوفوا اخواتي هذا هو الشكل النهائي ديال المقروط اللي قدمنا بهذه الحشوه اللي كتجي جد رائعه. الى جانب البنات هذا المقروط غنوريكم واحد الطريقه باش كنزينوا سلو. بما ان الكل متواجد عنده سلو هذه فرصه باش تجربوا الطريقه البنات. هذا السلو اللي كنقدروا نستعملوه في البيفي ديال نيسونس. وهذا بنات شوفوا الشكل ديالو ها السلو هذا اللي الفوق نوغا وهذه بطاطا ديروا على شكل وريده كتعطي واحد المنظر زوين البنات. المهم هذا كيبقى مجرد تزيين. كنت انا خدامه قلت ما فيهاش نشاركها معكم بما انكم عندكم سلو دابا هذه فرصه البنات. بالنسبه للسيليكون اللي غنخدم به البنات هو SF 027 SF 027. بالنسبه للبنات السلو خاصو يكون معلق ضروري البنات يكون معلق يكون فيه العسل يعني يكون السلو يتجمع لك بهذا الشكل هذا يتجمع او كديري زبده نوازيط زبده نوازيط كتجمعوا مشوا البنات على بركه الله الطريقه. وهنا البنات عندي نوغا. هاد نوغا خدمتها بنفس السيليكون. كما قلت لكم اول حاجه غنقبض السلو ديالي غنحاول نعمر هاد الحفيات. حاولوا ما تعمروش حتى الفوق باش ديروا تخليو بلاصه النوغا. دونك كتضغطوا بهذا الشكل هذا وكديروا نوغا من الفوق كتضغطوا لها مزيان تجي البنات رائعه في المنظر ديالها. حتى البنات المقروطه واخا سجلتو في الاول يلا وصلت نوبته باش نصيفطو لكم حتى واخا تكونوا صوبتوا البنات المقروط جربوا هاد الحشوه ديال هاد المقروط اللي غادي تشوفوا معايا يجي رائع البنات واعر ديما انا نشكر في راسي البنات ما غتشكرونيش ما
لا مشكور راسي كنضحك معكم البنات، تبارك الله عليكم، تشجعونا كديرونا تعاليق محفزه، شكرا لكم بزاف. ونحن كنقلبوا بدورنا على الجديد نتقاسموا معكم. انا حق عارفه البنات عندكم سلو، قلت هذه فرصه نوريكم الطريقه باش كنصاوبوا سلو في بوفيت نيسونس. انا تقريبا السالي غدا غادي نوريكم البنات سلو المقروط. والله حتى البنات الخدمه حق الله العظيم يسمحوا لينا، ولكن المقروطه ساهل يجربوا البنات ساهل. هاد البنات راه كيدخل المجمد هي باش كيعطينا هاد لا فورم هادي. شتو اي ملاحظه البنات اي استفسار خليوها لي في التعليق، راني كنجاوب على البنات كاملين. المهم البنات هانتوما البنات كما كتشوفوا دابا بعد ما ساليت غندخلو المجمد حتى يقبض في راسك. اون فوا تيقبض في راسك يعطينا داك الشكل اللي شفتو معايا. يلا انا ندخلو المجمد ونتلاقاو باش نشوفو تتم التزيين. دوكا البنات جات مساله تزيين. هنا كما كتشوفوا هذه عجينه السكر، قطعت بهذا المرشم هذا على شكل وردة. تقطعوا اي مرشم عندكم، المهم يكون على شكل وردة، وكتقطعوا به عجينه السكر وكديروا فيه هاد سميتو هاد باش كياخذوا داك لا فورم ديال يجيو طالعين شويه. كنشكلوا هنا البنات واحد التكبه الوسط. نورمالمون البنات هاد العمليه كان المفروض نديرها قبل ما تكملي باطا سكر. دابا غادي تمحني شويه مي معليش ندير مع الخاطر شويه صافي. كندير هنا واحد التكبه. هذا البنات رحيق يعني كيتباع عند بائع لوازم الحلويات. غادي نخشيه هنايا هانتوما كيتخشى بسهوله. ها هو خشيتو هنا. هانتوما البنات سمعوا صوت النحله وما دايره فيها. هانتوما من بعد كنقطع هذا وكندير كريكوز. المهم شوفوا معايا الطريقه من بعد نوريكم شنو غندير باش ما نتلفكمش. البنات كما كتشوفوا هاسلو بعد ما كبلتو. دابا انا خليت لكم هنا 3. نتوما غتشوفوا من غنديمو ليه من السيليكون. ها هو راه ساهله البنات باش كيديمولا. نتوما البنات خليو الوقت الكافي. انا واخا هكاك خليتو ميم با نص ساعه. المهم البنات دي واحد شويه كليكوز في الوسط نكونوا ديجا ناقصين. كنقصوا الخيط، كنقصوا من اللي تيج. كما كتشوفوا اخواتي هذا هو الشكل النهائي ديال السلو. واتمنى الفكره ديال اليوم تكون عجباتكم. وهادو البنات بسيطلات صغار درتو بالشاورما. اذا عجبوكم خليو لي في التعليق ونديروا لكم فيديو. وهذه كذلك تحليه كتجي رائعه طوب في المذاق حتى هي. لا بغيتوها قولوا لي، خليو لي في التعليق. واتمنى الفيديو النات يكون خفيف الظل عليكم ويكون عجبكم. الا عجبكم ديروا لي لايك وبارطاجيو مع عائلتكم وحبابكم. وبالصحه والراحه، فطور شهي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.